لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وحطيت له بصي هناك ايه، هحط له كمان 3 مكعبات تلج اهو، هنقسمهم على 3 كوبايات اهو. بس كده العصير بتاعنا النهارده جاهز اهو، وما شاء الله حلو جدا، ويا رب يكون عجبكم. وفكره سهله وبسيطه خالص ومش مكلفه خالص خالص، يعني الليمون موجود في اي بيت عندنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وافضل حال. النهارده بقى هنعمل حاجه حلوه كده بقى وسهله وبسيطه، مشروب كده حلو بالنسبه للحر اللي احنا فيه ده. بنبقى عايزين طول الوقت مشاريب كده وحاجه حلوه ترطب على قلوبنا شويه. فالنهارده هعمل لكم كده طريقه حلوه، عصير بالليمون باللبن. ويا رب يعجبكم بقى بالطريقه الكويسه دي، سهل وبسيط جدا ومفيد جدا، وبيرطب على القلب بمعنى الكلمه، ومنعش كده، يعني بينعنش كده وانت قاعده، من كتر ما هو بيبقى طعمه حلو كده وتحسي حاجه فريش بجد وجميل يعني، وهيفرق معاكي قوي. فبجد جربوه هيعجبكم جدا. وهنا المقادير بتاعتي، عندي 3 ليمونات، وعندي نص كوبايه سكر، ونص كوبايه لبن، وكوبايتين من الميه. عايزه تزودي لبن اكتر من كده تمام، عايزه تقللي ميه تمام، اللي انت عايزاه على حسب المقادير اللي انتوا عايزينها. بس هحط ال3 ليمونات دول في الخلاط، انا قطعه وانا شايل البذر منه. هعمله بالقشر بتاعه عشان انا عايزه طعم الليمون يكون قوي، مش لو شلت القشر منه مش هيكون طعمه قوي قوي زي ما بتعمليه بالقشر بتاعه. وعندي هنا كام مكعب تلج كده، لو ما عندكيش ما فيش مشكله، نستكفى بالميه الساقعه بس. واحط نص كوبايه اللبن اهي، عايزه تزودي لبن تاني مش حاجه اهو، نص كوبايه اللبن، ونص كوبايه السكر على حسب الرغبه يعني. وعندي كوبايتين الميه اهي اهو. جربوه يا بنات هيعجبكم جدا. احنا بنروح نطلبه بره في الكافيهات وكده، بيكون غالي جدا على الفاضي اصلا، واحنا ممكن ان احنا نعمله في البيت باوفر الامكانيات عندنا واوفر حاجه. انا هحط له كمان كيس من الفانيليا، بيحسن من الطعم اكتر، وتحسي ان انت يعني بتشربي كده عصير بايس كريم، يعني تحسي بيدي طعم جميل جدا. ما عندكيش ما فيش مشكله يعني عادي، بس انا بحبه فيه جدا، يعني بيدي طعم حلو جدا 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 بجد. لو جربتوه اصلا مش هتبطلوا ان انتوا تعملوه من جماله، وريحته حلوه جدا. هضربه في الخلاط وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني اهو بعد ما ضربته في الخلاط. تعالوا بقى معايا نصفيه اهو. طبعا انا صفيه عشان خاطر انا كنت جايباه بالقشر بتاعه. بصوا بسم الله ما شاء الله، جميل جدا ازاي اهو، ما شاء الله حلو جدا، وريحته جميله جدا. بسم الله ما شاء الله. بصوا 3 ليمونات عملوا لنا قد ايه، ولو كنا زودنا لبن تاني او ميه تاني كان هيزود لنا الكميه اكتر، والطعم اصلا قوي جدا، طعم الليمون اصلا بيبقى قوي. بصوا بصوا الكميه جميله ازاي، وشكله حلو ازاي، وريحته كمان جميله قوي على فكره. وحطيت له بصي هناك ايه، هحط له كمان 3 مكعبات تلج اهو، هنقسمهم على 3 كوبايات اهو. بس كده العصير بتاعنا النهارده جاهز اهو، وما شاء الله حلو جدا، ويا رب يكون عجبكم. وفكره سهله وبسيطه خالص ومش مكلفه خالص خالص، يعني الليمون موجود في اي بيت عندنا، واللبن برضو موجود طبعا عند الكل برضو، مفيش منه اي مشكله، ومش
مش هناخد منه كميات كبيره. بقى اللي حابه عندك ممكن تستخدميهم، لو ربع كوبايه مفيش اي مشكله، هيظبط الطعم معاكي جدا. ولو حطيتي كيس الفانيليا كمان هيديك الطعم الاقوى، وهتحسي بفرق جامد غير عصير الليمون بتاعنا التقليدي العادي بتاعنا ده. هتحسي بفرق جامد، يعني كانك قاعده في كافيه كده بقى، تعمليه وتقعدي تشربي بمزاج كده، هتلاقي فرق جامد. واتمنى يكون الفيديو النهارده عجبكم، سهل وبسيط، وتنفذوا الفكره وتقولوا رايكم ايه. هستنى منكم تعملوا لي احلى لايك منكم، واللايكات بقى ما تنسوش، لان في انا بعمل حاجات كتير وما بلاقيش منكم لايكات تشجعني اكتر على الفيديوهات اللي انا بعملها. اتمنى ما تنسوش اللايكات، وتقولوا رايكم في الكومنتات، هستناها. ولو عايزين حاجه تانية جديده اعملها لكم قولوا عليها في الكومنتات، هستنى كلامكم وهعمله لكم. وتفعلوا الجرس